عملية مرحبا 2024. غادي نشارك معك التجربة ديالي ديال السفر من فرنسا للمغرب، وهاد المرة بالسياره. فيها نصائح مهمة بزاف، ال trajet اللي درت ذهاب واياب، التكاليف ديال هاد التجربه، واش تستاهل داك التكرفيس كامل ولا لا. وصيفط الفيديو لصاحبك اللي يكون مهتم بالامر. بعدا اول حاجة ننصحكم تشدوا الطريق بكري باش ما يشدوكمش les embouteillages. ف l'aller احسن حاجة درنا هي قسمنا الطريق، دوزنا الليلة الاولى في بلد الاندور اللي بزاف د الناس ما كيعرفوش، جايبين فرنسا والاسباني، زوين بزاف ويستاهل تشوفوه ومعروف بالاثمنه الرخيصة ديالو، ونصحكم تعمروا فيه ال carburant كيكون رخص. l'autoroute ديال فرنسا خلصنا فيها 60 اورو، وديال الاسباني كانت فابور ولكن ما فيهاش بزاف ديال باحات الاستراحه، داكشي علاش خصكم تضربوا الحساب ال carburant ومين تبغيو ترتاحوا. حنا الحمد لله كلشي داز مزيان، ولكن كيقول لك الطريق ديال الاسباني كتكون خطيرة وفيها الشفاره بزاف، donc حضيو راسكم surtout بالليل، وديما واحد فيكم يبقى في السيارة من تكونوا واقفين. زدنا جوج ليلات في الميريا اللي الصراحة صدماتنا، مدينة.